السلام عليكم. اليوم راح نشرح على شي جديد، هيدا فاير سيستم الارم كيف مربوط بالبي ام اس. هلا يعني أكترية الناس ما بتربط، يعني بأكتر المشاريع الكبيرة ما بيربطوا فاير الارم سيستم، بيربطوا بالبي ام اس. إله فاير الارم إله تابلو، وهالنقاط هذا التابلو إله سوفت وير، وهالنقاط معمول لها سوفت وير معرفي على هيدا البانل، مثلا على بانل فاير، وبس يصير في اي الارم، اي سموك حساس حريق يعمل الارم، بيعطي اوردر وبيجي تكنيشن يعني بيعمل سايننت للتابلو، وبيروح بيشوف هيدا سموك اذا وين عامل فاير. بعد هلا هون بالبي ام اس مختلف كليا. هون لا، بتشوفها على البي ام اس بيطلع لك الارم بالثانية بالدقيقة، بتطلع لك الصفحة قدامك، بتطلع خريطة المبنى، خريطة الطابق اللي هو فيه فاير، وهيدا هودي سموكات هاو شايفينهم هول كلهم، هودا سموك ديتكتور. سموك ديتكتور هون بول ستيشن، هاي البول ستيشن بتركب على دراج، اذا صار في حريق يا بتيجي بتسحبها يا بتكسرها. في منهم بيجوا الى ازازة بتضربها بتكسرها، بتقول انه في فاير هون، بتعرف العالم انه في حريق، وبيركض فريق الأطفاء ليطفي. هول السموك ديتكتور كلهم معرفين، هول كلهم مربوطين بالبي ام اس، بيربطوا بالبي ام اس، كله معرف له سوفت وير. اي نقطة عملت الارم ما بحاجة الا انت تفتح خريطة وتشوف الطابق مباشرة، بتحكي طب التكنيشن اللي بيكون يشتغل سي تي في، وبتقول له بأي غرفة وبأي طابق وبأي على أي قاعة عامل فاير، وين سموك اللي هو عامل فاير، ببين كل شيء، تحكي خلال ثواني بيكون عارف وين عامل الارم. ما في داعي يفتح خريطة، هو لأنه انت على الكمبيوتر بتطلع قدامك الخريطة وبيطلع هيدا بيكون مضوي أخضر، لما بيعمل الارم بيكون مضوي أحمر. هلا اشرح هيدا دي دي سي كنترول، هيدا دي دي سي كنترول كنترولر، هيدا المخ، هيدا فيلد سيرفر، هيدا فيلد سيرفر. وهلا حاشرح كيف بتصير، كيف ينربط فاير سيستم الارم ب بالبي ام اس. هلا نحن التابلو الفاير بيكون راكب، في سكرين شاشة وبتشوف عليها، اما ما بيبين لك مثل البي ام اس، بينما البي ام اس كل شيء بيطلع من الفاير الارم سيستم حيجي له. هلا لما يطلع من التابلو هيدا السموك، لما يعمل الارم بيروح مباشرة وين؟ بيروح على فاير الارم سيستم، على تابلو الفاير الارم سيستم، ومن بعدها بده يرجع لهون لحتى هيدا يقرا، لحتى يشوفه على البي ام اس. هيدا الفيلد سيرفر هو الاساس. انا اذا ما عندي هيدا الفيلد سيرفر يعني انا ما بقدر اشوف شيء. هيدا مترجم، مثل المترجم ابدا، مترجم بيحكي بيفهم انجليزي وبيفهم عربي، بينما هذا بس بيعرف مثلا عربي او انجليزي، يعني لغة واحدة. حيستقبل الاشارة اللي حتيجي من الفاير، يعني هذا سموك حيبعتها للتابلو الفاير. تابلو الفاير حيتلقى هاي الإشارة، حيقول هذا سموك مثلا صار في حريق، لنفترض بهالغرفة صار في حريق. حيطلع هيدا يعطي السيجنال، الإشارة للفاير ألارم سيستم، ومن الفاير ألارم سيستم أنا آخد منه كابل جاية لهون وجاية على الفيلد سيرفر، فايت على هي وفايت على الفيلد سيرفر. من الفيلد سيرفر يعني انا لما باخد هاي الاشارة اللي هو بكون جاي النتورك لهون، باخده لهون، ومن هون بطلع على الكنترولر، يعني من هي بروح على هي. يعني انا بيجي الكابل عندي من الفاير، من تابلو الفاير، اجت السيجنال، اجت على الفيلد سيرفر، هذا الفيلد سيرفر ترجمها وبعتها للدي دي سي كنترول، والدي دي سي كنترول بعتها للام بي ار للراوتر، من الراوتر وصلت لعندي على كمبيوتر البي ام اس، على المونيتور اللي انا عم شغل. هون بتصير هاي العملية. هيدا المترجم يعني لما اجت الاشارة من هون، لنفترض هو عم بيحكي هاي تابلو الفاير انجليزي معه، هيدا فاتت هاي الاشارة انجليزي، اجا هيدا قريها، وصلت له هاي المعلومة لإله، قام بعتها بالعربي لهيدا. هيدا بيعمل كمترجم. هون هيدا السيستم ما بتشوفه، قليل جدا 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 ما حدا يربط
البي ام اس يربط الفاير الارم سيستم بالبي ام اس. بس بيحطوا تابلت فاير وبصيروا يقروا منه. لا، نحن فينا ناخده على البي ام اس، ولما بدنا ناخد المبنى على البي ام اس حنحتاج بس هيدا الدي دي سي كنترول، وحنحتاج هيدا الفيلد سيرفر فقط، ونعمل وننزل السوفت وير لما ننزله ونعرف النقاط. هيدا هو اللي حنحتاجه فقط لحتى نصير نقراه بالبي ام اس. يعني انت بدك دي دي سي كنترول، وبدك فيلد سيرفر مترجم له، لأن الإشارة اللي بتيجي من هون ما بيفهمها هيدا، لحتى يفهمها بده فيلد سيرفر يترجمها لحتى يبعت له اياه. انا هلا اذا بصير في عندي فاير، عندك انت مباني مثلا، مباني بعيده، مجمع كبير ومباني مثلا عندك 10 مباني، كل هيدي المباني كل مبنى بده يكون فيه فاير الارم انترفيس بانل. هيدا اسمه فاير الارم انترفيس بانل، بنسميه كله، لانه بكل مبنى بتحط واحد كنترولر مع فيلد سيرفر، وبتربطه وبتعرف له النقاط وبتربطه بالبي ام اس. هيدا النتورك هي له نتورك بيروح على الراوتر، ومن الراوتر بتصير انت تقرا بالبي ام اس وتشوف الفاير سيستم الارم قدامك. انت ايه يعني لما تشوف انت بكون يعني انت مش بحاجة تجيب توظف واحد لحتى يقعد على الفاير الارم سيستم. لا، البي ام اس بيصير الاوبريتور تبع البي ام اس هو بيقدر عم يراقب البي ام اس وعم يشغل، وبيقدر يراقب لك فاير الارم، لانه هو اكتر اسرع واحد بلقط الالارم. ليه؟ لانه لما يطلع الفاير هون مباشرة تطلع مسج الارم لإله، وبيطلع هيدا الصفحة. اذا لنفترض بهاي الطابق تطلع الخريطة قدامه لاوبريتور البي ام اس، وبيضوي له احمر بيقول له انه هيدا سموك عامل فاير. هول السموكات اللي بتشوفون في سموك هيتنج، هي اشارته مثل القفل، هودي بيركبوا بمطابخ خصوصي، هودي هيتنج ليتحملوا حرارة، بيركبوا بالمطابخ كمان. هول اي هون يعني شايفين هي خريطة الطابق بمبنى موجودة قدامك، بتعرف بأي غرفة، على الدرج، على الكوريدور، بالممر، وين كان تطلع دغري مباشرة وبيقول لك شو اسم الكوريدور بالضبط. يعني هون الاسماء كلها تكون منزلها على الخريطة، منزلها على نقطته، لهيدا سموك، لهيدا سموك، لهيدا مباشرة. بس يطلع الالارم مسج الارم بيقول لك مثلا سموك ديتكتور كوريدور مثلا افترض 55، له بالارقام بيكون مرقم على الخريطة 55. ده انت مباشرة بس تقول له ونطلع على الطابق الاول مباشرة هو حيعرف تكنيشن وين بالضبط. هون بكون عم تراقب كل الفاير الارم، فاير سيستم الارم عم تراقبه من روم كنترولر واحد ومن موظف واحد، وبكون عم يراقب لك كل شيء، ومش بحاجة لتحط، لانه اذا انت بدك تحط عندك 10 مباني وبعاد عن بعضهم بصير بدك 10 موظفين لحتى تقدر تراقب الفاير، لانه اذا صار في حريق. اما اذا كان انت موصل الفاير سيستم الارم على البي ام اس، بيصير يتراقب من نقطة واحدة من البي ام اس، وبصير تكنيشن واحد يبرم على هاي المباني كلها، ويصير يروح يركض على لما بصير في حريق، يروح يشوف الحريق وين، واذا كان صار في اي شيء هو بيعالجه. وهذا هو الفاير الارم سيستم، كيف مربوط بالبي ام اس وكيف بنشوفه. يعني في مباني كتيرة، مشاريع كتيرة عندنا بلبنان ما بتشوفوا هذا، قليل جدا، بينعدوا على الصبيع اللي بيربط الفاير الارم سيستم بيربطوا بالبي ام اس.